السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في فيديو جديد. رجعنا مرة تانية في سلسلة مهنة مدرب. أولا بعتذر لحضراتكم على التأخير. كان المفروض أصلا الفيديو ده كان ينزل امبارح، بس للأسف الجهاز كان فيه عطل كبير جدا. والحمد لله الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. أولا على كل حاجة وأنا راضي والله العظيم باللي ربنا كاتبه لي. الحمد لله العطل اتحل الحمد لله. لولا إن أخدت بالي من العطل ما كانش الموضوع كان اتحل، وكان الموضوع كان هيكبر، بس الحمد لله الموضوع اتحل. باحمد ربنا طبعًا اللي هو أظهر لي المشكلة في الوقت المناسب. والله أنا لسه أصلًا عامله من حوالي ييجي ساعة، فقُلت أمّا أرجع أعمل لحضراتكم الفيديو على طول علشان ما ينفعش أتأخر أكتر من كده. أولًا في أسئلة كتير جدًا النهارده هاجاوب على حضراتكم في الفيديو، لإن طبعًا الحلقة اللي فاتت ناس كتير جدًا سألتني أنت إزاي محمّل اللعبة وكده. بُصّوا يا جماعة، أولًا اللعبة أنا كنت محمّلها مش النسخة الأصلية، كنت محمّلها crack. تمام. وبعدين قابلت حد بالصدفة على الفيسبوك كان اسمه أمير مهدي تقريبا. أمير ده شخص محترم جدا جدا. اتعاملت معاه قلت له اللي أنا عاوز أشتري من حضرتك الباتش بتاع الدوري المصري وأفريقيا وكده، وبرضه أفعل الأونلاين بتاع فيفا. وهو بصراحة عمل لي كل حاجة، فعل لي الأونلاين وفعل لي كمان الباتش. فهي اللعبة مش بتنزل بالباتش، اللعبة مش بتنزل فيها الأهلي والزمالك وكده، لا اللعبة بتنزل عادي جدا. تمام. وأنت حضرتك بتضيف لها الباتش زي ما أنا عملت كده. أنا ضفت لها الباتش والحمد لله شغالة معايا، ويا رب أكون باسعد حضراتكم في الفيديوهات اللي باعملها. طبعًا فيديوهات عن اللعب وكده، والحمد لله والله اللي أنا باكون سبب في سعادة حضراتكم المرة التانية والمليون. أنا باعتذر جدًا على التأخير، وكمان أنا باعتذر للناس اللي أنا ما قدرتش أرد عليهم في الخاص. في ناس كتير جدًا بعتت لي والله على الخاص، اللي أنا قدرت أرد عليه هارد عليه، واللي ما قدرتش والله يا ريت ما يزعلوش مني. بس والله أنا حبيت إن أنا أعمل المقدمة دي وأقول يا جماعة الفيفا ما فيش فيها الدوري المصري، فيفا ما فيهاش أي حاجة ليها علاقة بالدوري المصري وبالكرة المصرية. هي فيفا بس كرة عالمية وحاجات من دي، وأنت بقى بتضيف لها الباتش اللي أنت عاوزه والحاجات دي وبس كده. نخش بقى على الحلقة بقى دي، لأن الحلقة دي هتبقى فيها حاجات كتير جدا وكلام كتير جدا لازم يتقال. فبسم الله توكلنا على الله. احنا هنا في المركز الثالث برصيد 13 نقطة ولاعبين مباراة زيادة. طب وبعدين ربنا يستر علينا. الزمالك عنده مباراة قادمة، لو كسب هيبقى معاه 16 نقطة، يعني هو هيبقى في المركز الأول. مفيش مشكلة، احنا عندنا مباراة جاية أمام الاتحاد السكندري، مباراة صعبة جدا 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 طبعا بعد صفقات الاتحاد عملها قفشة والناس دي بقى فالدنيا هتبقى سقلباز معاهم بإذن الله. يعني عماد رمضان بيكهام بيقول لي هنا رسالة: مرحبا الإدارة الفنية، أعرف أن عقدي أوشك على الانتهاء، لكنني ليست مقتنعا بتجديده. لأن يلا يا عم مع السلامة، انت هتقرفنا. النهارده ان شاء الله في الحلقة هيكون في 3 مباريات او 4 مباريات على حسب ما نشوف كده الجدول. النهارده هيكون في 3 مباريات: الاتحاد السكندري، الاسماعيلي، والسيراميكا كليوباترا. وربنا بالنسبة للناس اللي بتقول احنا عايزين نتعاقد مع وسام ابو علي، محمد عبد المنعم، خلينا ابشركم بالخير، احنا هنتعاقد معاهم فعلا. بس هم للاسف مش هيجوا غير في يناير القادم، لان خلاص الانتقالات الصيفية انتهت في الحلقة اللي فاتت. فهم هيجوا في يناير القادم باذن الله، بس احنا هنتعاقد معاهم حلو يعني. فيلا بينا كده نبدأ. أول حاجة مع وسام أبو علي، في كده مفاجأة في آخر الحلقة. هنتعاقد مع مدافع محترم جدا بيلعب في الدوري المصري، فرقة محترمة، هنتعاقد معاه ونجيبه. بوشكاش محفوظ بيضحي النهارده. فيلا بينا نبدأ على طول. نتعاقد الأول مع وسام أبو علي ومحمد عبد المنعم. وزي ما حضراتكم شايفين كده وسام أبو علي، بس معرفش هو الخلقة اللي على اليمين دي فعلا وسام ولا لأ، بس هو موجود. فاحنا هنبدأ مع الاكتشاف ونشوف أرقامه قد إيه وبياخد قد إيه في النادي عشان نقدر نتعاقد معاه بكل سهولة. نروح برضو تاني على محمد عبد المنعم. طبعا محمد عبد المنعم لازم يكون موجود. فيلا بينا على بركة الله كده نروح على منتخب مصر، وبعدين نخش على طول على القائمة ونجيب مدافع وننزل تحت شوية هنلاقي هنا محمد عبد المنعم. هنعمل قائمة العرض والاكتشاف. ايه ده؟ هو في إيه يا جماعة؟ مين دول؟ لا بجد والله مين دول؟ على العموم ماشي يا عم، نبني بقى برضه نشوف الطاقة بتاعته قد ايه، ونشوف برضه هو العمر بتاعه 26 سنة وهو وسام ابو علي، بس عاوزين نعرف هو بياخد قد ايه مع الفريق اللي بيلعب معاه. ونفس الكلام نشوف الطاقات بتاعته قد ايه. فطبعا ده هنحتاج كده بعد ماتش الاسماعيلي ان شاء الله نرجع نشوفه، ونخش كده على اول مباراة ونشوف الامور هتبقى فيها ايه. تشكيلتنا كالمعتاد: شوبير في حراسة المرمى، محمد هاني، ياسر ابراهيم، ياسين مرعي، علي معلول. في نص الملعب اليو ديانج، محمد علي بن رمضان، امام عاشور، زيزو، تريزيجيه، وكامويش. بفضل ان انا ادي فرصه ل مروان اوتاكا، وكمان ادخل اشرف بن شرقي في مركز راس الحربه لحد ما نتعاقد مع وسام ابو علي ونرجعه في يناير. نور يا جدو. انا مش قلقان الا من قفشه بامانه والله بامانه وبرجوله كده انا مش قلقان الا من قفشه.
هجوم وتقدم الى الامام مع توقعتات منك يا قفشه والله العظيم. السلبيه. هناك شباك تتحرك واداره تبدا. توقعتات منك يا اخي والله العظيم. نتابع الان اعاده الهدف والكره اللي ارسلت عرضيه، لكن المميز في الهدف كيفيه التعامل. تريزيجيه بيلعب العرضيه عند زيزو، يا ولد يا زيزو، يا ولد يا زيزو، عالمي يا والله يا اخي، عالمي والله. هدف التعادل سريعا، يلا يلا يلا، مش وقت احتفال، مش وقت احتفال. سلام عليك يا تريزيجيه وعلى عرضياتك العالميه والله العظيم. هي كانت في ايدك ولا ايه؟ لا ماليش دعوه، ماليش دعوه. او يا جول ماليش دعوه، مفيش فار الحمد لله. دي كامويش، قلت لكم اللقاء صعب، اللقاء صعب جدا. كامويش كامويش مستني تحركات، كامويش محافظ على كورته، يا سلام يا كامويش، يا سلام يا زيزو، يا سلام يا امام عاشور. احلى هدف ده ولا ايه يا جماعه؟ يا سلام على المزيكا ويا سلام على الحلويات. وانا سلام عليكم بقى. سلام يا سلام يا سلام على المتعه. الكرة بشكل سليم في الدقائق الأخيرة، فرصة أخيرة ما تهزرش. لم تنتهي بعد، لم يرفعوا المنديل، يسجلون التعادل. الله على ده مين هذه يا لا؟ العودة، الله على هذه الروح. تنتهي هذه ده اللقاء بالتعادل 2-2، اللقاء صعب، اللقاء صعب. كان عليهم تقديم المزيد. بص يا سيدي، وسام ابو علي طاقاته 68%، وطبعا انا اللاعب ده ممكن اللي انا ممكن اعوضه في فيستون مايلي. فيستون مايلي طاقته هتبقى اعلى من كده بكتير، بس بما ان حضراتكم اللي مصممين ارجع وسام ابو علي، فانا هختار ان انا ارجع وسام ابو علي. فاول صفقاتنا في الانتقالات الشتويه هي وسام ابو علي. هنبدا مع الفريق بتاعه بالتفاوض، وبعدين نتعاقد برضه مع اللاعب ووكيله بالتفاوض. هو بيقول لك القيمه التسويقيه ل وسام ابو علي 1,900,000. احنا هنبدا مثلا كده معاه ب1,500,000، تمام، ونشوف الدنيا فيها ايه. قال لك احنا عاوزين 1,600,000، وفي حالة إن الأهلي استغنى عنه ياخدوا قيمة فوق البيع. يعني لما الأهلي يبيعهم هياخدوا 10% من العقد بتاع وسام أبو علي. لكن طبعا احنا هنلغي الشرط الجزائي، يعني هنلغي قصدي الشرط بتاع العقد، وهنجرب ان احنا نتعاقد معاهم ب1,700,000، وده أقصى عرض أنا هطلبه في وسام أبو علي. وعربيه مرسيدس ماركه تويوتا، ومش كده وبس، لا، انا هجيب له شقه في القاهره وحماماتها في الجيزه على النيل اول الصحراوي. وافقهم كويس أوي، كويس أوي. كده بقى احنا هنتعاقد مع اللاعب ووكيله، الراتب الأسبوعي، وهيقعد قد إيه مع النادي الأهلي وكده. نعم. هو مش وكيله تقريبا يلا مش عايزين نغلط في حد، مش عايزين نغلط في حد. هما بيقول لك دوره في الفريق هيبقى متقطع، مدة العقد هيبقى 3 سنين، ممكن نخليها 4. تمام، موافقين على ال4، شرط مش عاوزين شرط جزائي ولا أنا. يلا، بيقول لك هو بياخد 5,400 راتب في الأسبوع، احنا ممكن نديله 5,000، ممكن نديله 6,000، وكمان ممكن نديله مكافأة توقيع 10,000. خلاص تمام، وافقوا. وسام ابو علي اول الصفقات الشتويه للنادي الاهلي، وربنا يستر. اراهنك ان التقييم هيبقى اف، اراهنك. هو ايه ده؟ ماشي. محمد عبد المنعم، الصفقه دي مبشره جدا للنادي الاهلي لما ترجع باذن الله. هو بيقول لك هنا تقاطع 74، فده حاجه كويسه جدا، كويسه جدا. احنا ما عندناش حد اصلا في الدوري المصري تقاطع 71 حتى على بعض. انت اللي بتطور اللعيبه. فاحنا هنتعاقد معاه، بس لما تيجي تشتريه من النادي بتاعه ب6 مليون دولار، انت متخيل؟ لكن احنا ان شاء الله هنحاول ان احنا نقلل المبلغ شويه، ممكن نخليهم مثلا 4، تمام، 4.5 كده مثلا، ونشوف الدنيا فيها ايه.
اوف، ده عايزين 7,700,000 دولار. لا صعب، على قد ما نقدر اللي احنا حتى نخليهم 7 مليون. تمام، توافقوا؟ مش مشكلة، مش مشكلة، الحمد لله اللهم وافقوا. الراتب الشهري او الراتب الاسبوعي لمحمد عبد المنعم، محمد عبد المنعم ووكيله، ربنا يستر من الفضايح. ايوه كده يا راجل، ايوه كده، ايوه كده. يقول لك هنا دوره في الفريق حاسم، وانا ما عنديش مشكله لو دوره في الفريق حازم ولا متقطع ولا مين، بس هو الراتب الاسبوعي 25,000 دولار ليه؟ ده لاعب مصري. يقول لك هنا العقد هيبقى 3 سنين، ممكن يعني نخليهم 4 حتى. موافقين على ال4، تمام. شرط الجزائي مش عاوزين شرط الجزائي، تمام. لا الراتب قصدي، معلش. بيقول لك هو بياخد 25، ما هو لو 25 فاحنا ممكن نخليها بقى 27. لا هو راتب كبير قوي، راتب كبير قوي قوي. و10,000 برضو مكافأة توقيع. العرض مقبول، تمام، كله تمام. ومحمد عبد المنعم تاني صفقات النادي الأهلي، والصفقة التالتة والأخيرة في الحلقة هي اللي هتعاقد معاه في آخر الحلقة. اشمعنى في التقييم ده ما هو فعلا مبلغ عالي، مبلغ عالي. يعني الإدارة حقها اللي هي تقول لك التقييم بتاع الفريق صفر طبعا. يعني طبعا احنا قلنا اللاعب الاخير هيكون في نهايه الحلقه، ولاعب مفاجاه بيلعب في الدوري المصري، مدافع، فريق كبير وفريق معروف. المباراه الثانيه وهي امام النادي الاسماعيلي. انت زعلان ليه يا الي جنج؟ مش فاهم يعني. انت المعنويات بتاعتك راضيه ليه؟ مش فاهم. وانت يا ابني انت حد واكل عليك طار ولا ايه؟ في ايه؟ الماتش ده احنا هنلاعب فيه اشرف بن شرقي اساسي، وكمان ممكن نخلي تريزيجيه ينزل في الشوط الثاني، عشان بس انا عاوز اجرب الجبهه بتاعت اشرف بن شرقي وعلي معلول دي. بصراحه نفسي اجربها قوي، كان نفسي اشوفها في الحقيقه كتير، بس الحمد لله يعني قدر الله ما شاء فعل وما شفناش كتير. يا سلام يا معلول، يا سلام يا معلول، يا سلام يا معلول. التحرك لوحده كفايه. صور يا ابني واحنا نصورك كمان. ايه الحلويات دي يا جدعان؟ حبيبي الله يخليك. سلام على التحرك، يا سلام على التحرك يا معلول. تحرك يدرس. المدرب سعيد بالتقدم في النتيجة، الشعور بالراحة سيجعله يفكر بضغوطات أقل لقيادة الفريق نحو تحقيق الانتصار. اوهو، الآن تبدأ المباراة بعد شوط أول سلبي. نشاهد الهدف الأول. لا الجماهير هنا بصراحة في البث ده كويسة جدا، كويسة جدا يا ياسين يا مرعي. لا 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 لا، مش ممكن، مش ممكن على الخطأ الدفاعي ده بصراحة، مش ممكن. معقولة والله العظيم مش معقولة، ايه الأخطاء دي؟ ده احنا ما لحقناش نفرح حتى بالجون. احنا نخليك صانع ألعاب ولا ايه؟ أشرف بن شرقي، مش ممكن، مش ممكن يا بن شرقي. تنزل مرة تانية. أليو ديانج، أليو ديانج، تسديدة حلوة من أليو ديانج، لكن الحارس يطلع على طول إلى ركلة ركنية. لا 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 لا، نقط دفاعية ساذجة. ده تعادل في الحلقة، امال هنكسب امتى؟ اخر لقاء في الحلقة لازم نفوز فيه، ما ينفعش ان احنا نتعادل، ما ينفعش. امام عاشور، واحدة حلوة عند تريزيجيه، عرضية احلى من تريزيجيه، لكن رأسية زيزو خارج المرمى. تريزيجيه، امام، كامويش، يا سلام، يا سلام. ده احنا ندخلك في صناعة اللعب بقى ولا ايه؟ تريزيجيه، تريزيجيه يا ولد. هنخرج كده، انا بفكر اخرج كامويش واللاعب مكانه مروان عثمان، صديق الامس ومنافس اليوم. وممكن ننزل بن شرقي بدلا من محمد علي بن رمضان، ونخلي تريزيجيه يلعب بصانع العاب. تمام، بن شرقي، بن شرقي، زيزو، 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 ولا عثمان، مش ممكن. حلوة، جول. اول الاهداف في اخر الدقايق، ياسر ابراهيم. يا سلام يا ياسر، ايه الجول الغريب ده؟ هدف غريب والله العظيم. هو مش المفروض امام عاشور اللي جايبه؟ اخر واحد لمس الكرة اصلا. ده عمر كمال. لا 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 لا. السلام عليك يا شوبير، السلام عليك يا بطل. اخر كورة بقى، اخر كورة.
يتجاهلون الفريق الى الحمد استعانة لله. بدكة طلع يا البدلاء. عم، طلع صفر. إذا صفرت نهاية المباراة الحمد لله وينتهي انتهى حول اللقاء التاسعة 1-0. اليوم. الحمد لله. مواجهته كانت هي برضه تعاقد، هنتعاقد اخيرا مع حسام عبد المجيد، بس احنا هنتفاوض من الزمالك. ممكن دي تقريبا اغرب صفقة، بس مش مشكلة اما نشوف. هو بيقول لك الراتب القيمة التسويقية بتاعته 3 مليون و400 ألف دولار. احنا هنبدأ ب3 مليون. تمام. عايزين 3800، وكمان شرط عند البيع. لا، هنلغي شرط عند البيع، هنخليها 3.5. 3.5 بقى يا كابتن معتمد بقى، يعني كمان. لا، 4 مليون كتير يا كابتن معتمد، يعني 4 مليون كتير. ممكن نخليها 3700 مثلا. تمام. 3800 ماشي يا عم، موافق على 3800. مبروك مبروك لنا ومبروك ليكوا برضه. هنا اللي احنا هنفاوض مع اللاعب نفسه. التليفون الارض الزباله ده بيقول لك هنا اللاعب هيبقى ايه دوره في الفريق. حاسم. تمام. العقد بتاعه هيبقى 3 سنوات. لا، هنخليها 4. شرط الجزائي مش عاوزين شرط جزائي في العقد. وبيقول لك بياخد 4600. احنا هنديله 5000 الراتب الاسبوعي و10000 مكافأة توقيع. الو. لا لا لا، المشاركات دي هنلغيها طبعا يعني. مكافأة التوقيع اللي انت عاوز فيها 48000 دول، هنهزر؟ يا عم ماشي، انا موافق ان احنا نزود الراتب نخليه 5.5. ماشي، ما عنديش مانع. ممكن نخلي له كمان مكافأة التوقيع، ممكن نخليها له 15000. تمام. تمام، موافقهم. ثالث صفقات الاهلي الشتوية اخيرا، حسام عبد المجيد اهلاوي. احمد رمضان بيكهام خلاص احنا قلنا له هيمشي. ياسين مرعي هيفضل، هيكون الاحتياطي بتاعنا. عمرو الجزار هنخرجه على سبيل الاعاره. هادي رياض برضه هيكون في قائمة الاعراض. احمد عيد احنا عاوزين نمشيه اساسا من الفريق، مش عاوزه معايا في الفريق. اوتاكا هيخرج على سبيل الاعاره. احنا قلنا هنمشي سيحة من الفريق، هنضيفه على قائمة الانتقالات. فتمام كده. الشناوي خلاص هيرحل في يناير. وهيكون عندنا شوبير وحمزة علاء. تمام. اللعيبة اللي قربت تنتهي عقودها، ممكن ان احنا نجدد عقود مصطفى شوبير. مصطفى شوبير كان بياخد 3800، بس هو هنا بيقول لك انت عاوز دوره في الفريق ايه، هيكون هام. تمام. وبيقول لك احنا عاوزين الموسم يبقى سنتين. لا، هنخليه 3. اوكي. اتجاه لشرط الجزائي ماشي، مش عاوز شرط جزائي. الراتب هو كان بياخد 3800. بعد التألق اللي انا شايفه انا هرفعه ل5. تمام. مكافأة توقيع هيكون 10000 دولار مكافأة توقيع. تمام. هو العرض مناسب ليا ومناسب ليهم. فكده مصطفى شوبير جدد تعاقده 3 مواسم كمان. للأسف أنا مش محتاج كريم فؤاد معاه في الفريق، لأن طاقته مش أفضل حاجة. فللأسف أنا مش هحتاجه معاه في الفريق. في نهاية الحلقة خلينا كده نبص بصة على الترتيب بتاع الجدول الدوري. احنا في المركز الرابع برصيد 18 نقطة. نادي الزمالك في المركز الأول ب25 نقطة. بيراميدز في المركز الثاني 22 نقطة. والمصري البورسعيدي ب21 نقطة. طبعا لا مباراة مؤجلة، لكن إن شاء الله الحلقة الجاية هنحاول إن احنا نحسن بشكل أفضل من كده. الحلقة الجاية عندنا 4 مباريات. أول مباراة معانا غزل المحلة، وبعدين فاركو، وبعدين نادي زد، وبعدين بتروجيت. إن شاء الله بإذن الله نفوز فيهم كلهم بإذن الله الحلقة الجاية. بعد كده ان شاء الله هنبدأ بقى اللي احنا ايه نوصل شوية في دوري ابطال افريقيا. الحلقة اللي بعدها ان شاء الله هيكون في دوري ابطال افريقيا، وغير كمان هيكون عندنا السوبر المصري. فدي حاجة كويسة جدا. دوري ابطال افريقيا هيبقى عندنا الحلقة اللي بعد كده، مش الحلقة الجاية، الحلقة اللي بعد كده، الحلقة اللي بعدها على طول. هيبقى عندنا كاس السوبر المصري. وتقريبا الحلقة اللي بعدها هيكون فيها 5 لقاءات. تمام. لان احنا هيبقى عندنا نادي فيوتشر، وبعدين نادي سيراميكا كليوباترا في نص النهائي كاس السوبر. ولو فزنا عليهم باذن الله هنواجه الفائز من بيراميدز. تمام. هنواجه الفائز من بيراميدز والزمالك في النهائي، او حتى في المركز الثالث. تمام. فان شاء الله الحلقه الجايه هتكون مميزه جدا. وان شاء الله ممكن كمان تنزل بعد الحلقه دي على طول. يعني احنا هننزل الحلقه دي النهارده ان شاء الله الصبح. باذن الله بعدها بالليل ممكن نلاقي الحلقه الرابعه نازله باذن الله. وبس كده، وكده يكون وصلنا لنهايه الفيديو. اسف لو طولت على حضراتكم الفيديو. ان شاء الله الفتره الجايه هتكون فتره قويه جدا باذن الله. وشكرا. السلام عليكم.